السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج، لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف أخت تقول: أخي الكريم، أنا ابنتي قدمت لي لم الشمل والأوراق، وصلت إلى السفارة الأمريكية بمصر، ولكن لم يرسلوا لها يوم المقابلة، علما بأن الأوراق وصلت في شهر 9 الماضي، يعني هناك 3 أشهر، ولكن لحد الآن لم يرسلوا لها موعد المقابلة. في الحالة دي ما هي الأشياء التي ممكن أن نشتغل عليها؟ إذن هنا لازم الانتظار هو سيد الموقف، والصبر ريثما يحين الدور عليكم، وإن شاء الله سوف تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. ممكن أن توضحي لنا الولاية التي تم فيها التقديم، اسم الولاية، وكذلك هل قمتم بالاستعانة بمحامي هجرة؟ هذا لازم توضيحه، وأكيد إن شاء الله سوف تتوصلوا برسالة الموعد. صبرا جميلا، وسوف تشاطروني الرأي. إذن لا داعي للقلق، ريثما يحين الدور عليكم سوف تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. إذن بالنسبة لجميع الأوراق أو الوثائق قد وصلت إلى السفارة الأمريكية، فقط هناك إجراءات تشتغل عليها السفارة لأجل ضبط جميع الملفات المقدمة، وعندما ينتهوا من تنظيم هذه الملفات تبدأ السفارة الأمريكية بإرسال المواعيد، أي رسالة الموعد والمقابلة، للأشخاص المراد لم شملهم إلى الولايات المتحدة. واعلموا بأن السفارات لا تستقبل فقط فئة واحدة من المهاجرين، مثلا لم شمل الآباء، بل هناك فئات متعددة نجد بأنها مدرجة من ضمن الملفات التي سوف يتوصل أصحابها بالمواعيد والمقابلات. إذن هنا لا داعي لكي تشتغلوا على أيها إجراء، فقط الانتظار، وإن شاء الله سوف تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة في الأشهر المقبلة. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. ننتقل إلى الأخ حسن يقول: أخي الكريم، عندي معاملة لم شمل من الدرجة الأولى في أمريكا، وتم تحويلي إلى إجراء إداري، والأخ حدد الوقت الذي تحول فيه إلى إجراء إداري من 17/10/2022. هل يوجد طريقة لتسريع الإجراءات الإدارية؟ ممكن أن توضح لي جنسيتك، من أي بلد أنت، وهل استعنتم بمحامي هجرة عند تقديمكم لملف لم الشمل، وكذلك الولاية التي تم فيها التقديم، أي اسم الولاية، وإن شاء الله سوف أجيبك في البرنامج المقبل. أؤكد لك بأنه الإجراء الإداري الذي يخصك قد تأخر بالطبع. عندما سوف تجيب بهل كلفتم محامي للسهر على الملف، سوف تتضح لي معالم السؤال أكثر وأكثر. ممكن أخي أن توضح لي كذلك جنسيتك، من أي بلد أنت، وكذلك السفارة التي تم فيها إجراء مقابلتك، وكذلك أريد أن أعرف النقطة المهمة والأساسية: لماذا تحولت إلى إجراء إداري؟ هل نسيت وثيقة أم ماذا؟ لأنه أنواع التحول إلى إجراء إداري من ضمنها هناك أخطاء، وهناك الوثائق ربما نجدها ناقصة، هناك الشك الذي يطرح أمام ضابط الهجرة فيما يتعلق بالشخص المعني والمراد لم شمله إلى أمريكا. بالنسبة للإجراء الإداري يختلف من ملف إلى ملف آخر. بالطبع هناك إجراءات إدارية لا تأخذ وقتا طويلا، ممكن أسابيع قليلة، وسبق لي أن وضحت نقاط مهمة عن
والانتقال إلى إجراء إداري يوم الموعد والمقابلة. إذن الأخ حسن، أجبني، جنسيتك من أي بلد أنت؟ الولاية التي تم فيها التقديم، اسم الولاية، وهل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف؟ وسوف أجيبكم في البرنامج المقبل وبالتوفيق. انتقل إلى الأخ صبحي، يسأل: هل تتوقع تسريع معاملات لم شمل الأخوات؟ إذا سبق لي أن وضحت بأنه ليس هناك من تسريع للمعاملات لحد الآن. القانون لا زال ثابتا، لم يتغير فيه شيء، ولو أنه دونالد ترامب تقلد رئاسة الحكومة الأمريكية، فبالنسبة للمعاملات لم الشمل أو الهجرة على العموم لا زال قانونها بالطبع ثابتا، لم يتغير فيه شيء. إن شاء الله عندما سوف نتوصل بالمستجدات سوف نقوم بطرحها لكم عبر القناة، وأتمنى أن تكون في الموعد أخ صبحي، وبالتوفيق. أنتقل إلى ماروك تقول: أريد أن أسأل على إجراءات أرملة مواطن أمريكي قدم على I-130 وتوفي. إذا لازم أن توضحوا لنا تاريخ التقديم، متى تم تقديم ملف لم الشمل الذي يخصكم، في حالة أنكم متزوجون من هذا الأمريكي المتوفي، الولاية التي تم فيها التقديم، وهل قمتم بتكليف محامي للاشتغال على الملف الذي يخصكم. وإن شاء الله ممكن أن نوضح الإجراءات التي تتبع ما بعد وفاة هذا الأمريكي الذي هو مقدم لكم على لم الشمل. وبالطبع يظل ملف التقديم من طرف هذا الأمريكي بين قوسين، لهذا سألتكم عن تاريخ التقديم، وكذلك سألتكم عن الولاية التي تم فيها التقديم أي اسم الولاية، وكذلك سألتكم هل أنتم مكلفو محامي للسهر على الملف. وإن شاء الله خير، متمنيا لكم التوفيق. انتقل إلى الأخت نزهة كبوري تقول: السلام عليكم أخي، زوجي دفع لنا لم شمل في سنة 2022، أنا والبنت، حامل الجرين كارد، الجنسية مغربية، دفع لنا عن طريق محاسب، خدم خدمة جيدة، يدفع الضرائب، ولديه مسكن بولاية جورجيا. سؤال: هل إذا مثلا الزوج قام بالاستعانة بمحامي هل ممكن أن نسرع من الإجراءات؟ وكم هي المدة التي ممكن أن يستغرقها الملف في المرحلة الأولى USS، والمرحلة الثانية National Visa Center Embassy، بحكم المرحلة الثانية تستغرق عامين كما تفضلت الأخت، وأكدت بأنهم لا زالوا لم يتوصلوا بأيها جواب من دوائر الهجرة. وأكدت الأخت نزهة بأن الملف موجود حاليا لدى مركز الهجرة والمواطنة أي المرحلة المبدئية الأولى USS، ولحد الآن ينتظرون للتوصل على الأقل بالجواب المبدئي للموافقة على الملف. إذن هنا الأخت نزهة كبوري، في هذه الحالة مادام أنه على حسب ما استنتجت أنتم لستم مكلفو محامي هجرة للاشتغال على الملف، بالطبع لأنك قد أشرت هل ممكن لزوجي أن يقوم بالاستعانة بمحامي هجرة لأجل التسريع. بالطبع يحق لكم أن تشتغلوا على تكليف محامي هجرة ما دام أن الزوج الحامل للجرين كارد قام بالتقديم الملف لوحده. يحق لكم في هذه الحالة أن تكلفوا محامي هجرة للاشتغال على الملف، لأنني على حسب ما استنتجت الزوج هو مقدم منذ فترة طويلة، ولازم أن الإجابة تأتيكم على الفور وعلى السريع، لأن الملف أخر عليكم بعض الشيء. ممكن تكليف محامي هجرة للاستعانة به، وكذلك لكي يعرف مكامن الأخطاء أو الخطأ ويعرف سبب تأخر الجواب في المرحلة المبدئية. هذا هو الإجراء الذي ممكن أن تشتغلوا عليه، لأنه أنتم كما تفضلتم الملف هو مقدم منذ سنة 2022 ونحن في 2024. وعلى العموم لم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية بالطبع إذا تأخر قد يصل إلى 2.5 سنين، هذا
كأقصى مدة بالطبع عن طريق الجرين كارد. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. انتقل إلى الأخ عماد عيسى، يقول: أخي الكريم، أريد من حضرتك حلقة خاصة بالنسبة للجوء والمقابلات. ماذا يحدث في عهد ترامب؟ هل سيلغى اللجوء؟ نريد أن نفهم شيء عن اللجوء الشرعي عن طريق المنظمات. إن شاء الله خير أخي عماد عيسى. وسبق لي أنني قمت بتنزيل برامج مهمة عن اللجوء الإنساني إلى الولايات المتحدة. ممكن أن تقوم بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيد أكثر وأكثر، وأعدك بأنني سوف أقوم بتنزيل برامج أو حلقات عبر القناة لكي أوضح لكم كل ما يتعلق باللجوء الإنساني إلى الولايات المتحدة، وأتمنى أن تكون في الموعد وبالتوفيق. أنتقل إلى الأخت دنيا العجائب، تقول: أخي الكريم، أنا من المتتبعين لك، الله يحفظك. شكرا. وبالطبع تؤكد الله يحفظك على المعلومات والجديد الذي نتوصل به من طرفك. أنا من الناس الذين قدموا لم شمل عائلي إخوة، وأنا قد أكملت 14 سنة ولا زلت لم أتوصل حتى برسالة. هل ممكن للأخت أن تقوم بتوكيل محامي هجرة؟ بماذا تنصحني؟ وشكرا أخي الكريم. العفو. إذا هنا على حسب ما اتضح لي بأنه وصلتم إلى المدة كأقصى حد للم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة. ممكن لكم أولا قبل أن تقوموا بتكليف محامي هجرة تشتغلوا على التواصل المبدئي مع National Visa Center لكي تعرفوا مكامن الخطأ. بالطبع لستم أنتم الوحيدون الذين لديهم هذا المشكل، بل هناك العديد من الإخوة والأخوات يتواصلوا معي لديهم لم شمل إخوة للولايات المتحدة، ورغم أنهم وصلوا إلى الحد الأقصى 14 سنة لا زالوا ينتظرون. إذا كل من وصل إلى هذه المدة كأقصى حد 14 سنة ولم يتوصل بأيها جديد، فممكن التواصل عبر إيميل تابع لمركز الهجرة والمواطنة بالولايات المتحدة. بالطبع سوف يأخذ رسالتكم بعين الاعتبار وسوف تجد الإجابة على الفور. وممكن من بعد في حالة أن الأمور ليست بالتمام ممكن تكليف محامي هجرة، وإن شاء الله المحامي سوف يتبع ويشتغل لكم على الملف. أكيد بالنسبة للمدة التي صبرتموها سابقا مقارنة بالمدة التي سوف إن شاء الله تتمم فيها الإجراءات هي أقل. المدة المتبقية هي أقل من المدة التي انتظرتموها كإجراءات لدراسة ومعالجة الملف لدى دوائر الهجرة بأمريكا. ممكن الأخت الكريمة توضح لي جنسيتك، من أي بلد أنتم، وكذلك توضح لنا اسم الولاية التي تم فيها التقديم، وإن شاء الله سوف أجيبكم في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل. إذا وضحنا. ممكن أن تتواصلوا مع دوائر الهجرة بأمريكا مع National Visa Center، ومن بعد في حالة لم تتوصلوا بالإجابة ممكن تكلفوا محامي هجرة لكي يشتغل لكم على الملف. والمحامي لا يسرع الملف بل سوف يوضح لكم بعض الأشياء التي ممكن أنها غامضة، وإن شاء الله سوف تتضح لكم مستقبلا. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ زهير مجيد، يقول: هل هناك من قرار جديد يذكر فيه إعطاء الأولوية لفئات آي 130؟ إذا كان قصدك أخي على لم الشمل العائلي، بالطبع الأولوية سبق أنني وضحت تعطى للم شمل الأزواج والأبناء الذين تقل أعمارهم عن 21 سنة، وكذلك لم شمل الوالدين. أما بالنسبة للم شمل الإخوة يأخذ وقتا طويلا، وبالطبع ليس هناك من قرار جديد. هذا بالطبع سبق أنني وضحت نقاط عنه عبر القناة. ممكن أن تقوم بالعودة إلى هذه النقاط التي وضحتها عن القرارات الجديدة والمستجدات المتعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة، وسوف تستفيد أكثر وأكثر. وإن شاء الله أعدكم بأنني سوف أقوم بتنزيل برامج عبر القناة نوضح فيها كل
مستجد يتعلق بالهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف مصطفى حسيكو، هو من المتابعين الأوفياء. يقول: ابن جلال، عامة هل عدم الشغل ممكن يخلق مشكل يوم المقابلة؟ وشكرا لك على اهتمامك بكل موضوع وكل سؤال. إذا كان قصدك بالنسبة للم شمل الولد يوم المقابلة في حالة أنه مثلا لا يشتغل، ليس لديه شهادة عمل، هنا بالطبع لن يشكل عليه مشكلا بتاتا، وإن شاء الله أموره تمام. ممكن أنه يتمم إجراءات المقابلة أمام ضابط الهجرة بخير وسلام. الأشياء التي ممكن أنها تشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا بالنسبة للمقدم لهم من طرف أهلهم بالولايات المتحدة، في حالة وجدنا مثلا الوثائق التي بالملف بها شبهة، مشكل مثلا في الملف الطبي، مثلا مشكل في وثيقة نجدها مزورة مثلا، أو أنه سبق لهذا الشخص خرق قانون الهجرة، أو أنه لديه مشكل في السجل العدلي أو حسن السيرة والسلوك. هذه هي الأسباب التي ممكن أنها تشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا. أما بالنسبة لعدم الشغل، ليس بالمشكل، لأن هذا الشخص مثلا نفرض ابنك، ضابط الهجرة ينظر فقط إلى الملف الذي هو مقدم من طرف الوالد بالولايات المتحدة الأمريكية. نعم، ممكن أنهم ينظروا إلى بعض الوثائق المهمة المتعلقة بالشخص المراد لم شمله إلى أمريكا، مثلا شهادة تخصه، شهادة مهنية، أو أنه مثلا لديه شهادة مدرسية أو شهادة ثانوية وإلى غير ذلك. هذه أشياء ممكن أن ينظر إليها ضابط الهجرة، وهذا العمل بالطبع يظل عملا روتينيا يقوم به ضابط الهجرة للتحري على الوثائق المتعلقة بالشخص المراد لم شمله إلى أمريكا. وهناك أشخاص مقدمين على الهجرة إلى أمريكا، أو مقدمين مثلا على عمل بالولايات المتحدة. هؤلاء التأشيرة التي هو مقدم عليها هي تأشيرة عمل، بالطبع سوف يطلب منه شهادة عمل. أما بالنسبة للولد، أي ولدك، هو مقدم له من طرفك، وينظر إلى الملف الذي هو مقدم بالولايات المتحدة من طرفكم. بالطبع أنت كأب للابن ليس بالمشكل، ولن تشكل عليه عدم الشغل مشكل في الحصول على الفيزا. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ محمد قاسم. يقول: أخي الكريم، أنا من اليمن، وأبي في أمريكا بولاية نيويورك، والمقابلة جاءت لنا منذ 4 أشهر. الموعد بسفارة الولايات المتحدة بجيبوتي، هل الموعد له فترة محددة؟ أفيدنا بارك الله فيك. وأبي يحمل الجنسية الأمريكية. إذن هنا أخي الكريم، إذا كان قصدك عن الموعد هل لديه فترة محددة، نعم أخي، بالنسبة للموعد عندما يحدد فلازم أننا لا نتأخر. عندما ترسل السفارة الأمريكية الموعد، أي رسالة الموعد للشخص المراد لم شمله إلى أمريكا، فلازم أنه لا يتأخر عن الموعد. في حالة أنه تأخر سوف تضيع عليه فرصة الحصول على الفيزا، وهذا نؤكد عليه دوما. إذن بالنسبة للموعد، بالطبع الفترة تظل محددة. مثلا لديك موعد بتاريخه اليوم والساعة، فلازم الاستعداد قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. هناك فحص طبي، وهناك الإجراءات المهمة المتعلقة بجمع الوثائق المطلوبة منكم. وأكيد السفارة الأمريكية دائما عندما ترسل لنا رسالة الموعد تعطيك وقت، وهذا الوقت ممكن أن تشتغل فيه على جميع الإجراءات الاستباقية قبل المقابلة. لهذا لازم احترام الموعد المحدد لكم.
أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر لكل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.